يغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وذرياتنا فاغفر لنا سيئاتنا واستر على عيوننا وجبر على مصابنا وارفع درجاتنا ودعنا علما نافعا ورزقا واسعا حلالا طيبا وعملا صالحا ونور قلوبنا ويسر امورنا وصحي اجسادنا دائما حياتنا الى الخير قربنا عن الشر بائدنا وقرب رجاؤنا امرا يعلمنا بلغ مقاصدنا وقد حوائجنا والحمد لله الذي هدانا صل وسلم على طه خليل الرحمن وآله وصحبه إلى آخر الزمن ربنا تقبل منا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا تقبلنا وبين قومنا بالحق بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط